السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم حبايبي؟ عاملين ايه؟ مبدئيا كده نصلي على النبي، وبعتذر لكم عن الغياب الطويل قوي قوي قوي. وحشتوني كلكم كلكم. بدأت معكم بقى النهاردة اليوم من عند مامتي. أم، هقول لكم بقى ايه اللي حصل، وهطلع لكم فيديو ان شاء الله واقول لكم ايه الدنيا وكنت غايبة ليه وايه الجديد. كنت قاعدة عند مامتي كده كام يوم، وبعدين خرجنا، نزلنا نروح بقى عشان في امتحانات وفي دروس وفي قصص. فكنت بصور لكم بقى اليوم معانا. كنت بقالي كتير قوي ما صورتش. كل مرة وفي كل مشوار ببقى نفسي اصور، بس مش عارفة ليه الوقت بقى غريب، او انا بقيت عصبية ماليش خلق، مش عارفة والله بجد. انا هنا كمان مسرعة، يعني مش عارفة. لا، او النهاردة بقى خلاص بقى طلبت معايا اصور بصور لكم كل حاجة. كان مشوار كده بسيط. آه، المهم وحشتوني. قبل ما نشوف احنا هنعمل ايه بقى وكده، احنا نزلنا من عند ماما. يا ريت تدعوا لماما كده بالشفاء العاجل. وكانت معايا ياسمين. كان بقالي كام يوم سايبة الولاد هيثم وياسين وعبد الرحمن في البيت. بقالهم حوالي 3 ايام قاعدين لوحدهم. وهنا بقى رحنا على المطعم المفضل بالنسبة لنا. كان بقالي كتير جدا جدا ما اكلتش منه. طلع كتير منه تقليد، او مش عارفة بقى فروع تانية بس مسمينا اسامي تانية، مش عارفة بصراحة. بس ده الاصل. ده طبعا الحصري. دي منطقة الامريكية اللي في الحصري. آم، المكان بقى زحمة جدا. المكان بقى زحمة جدا جدا، يعني انا عايزة اقول لكم ان الاماكن دي انا اعرفها من وهي لسه صحراء. بقت حاجة غريبة والعبد بقى. العبد بقى اللي غيظني باسعاره بقى. الاسعار الايس كريم عنده ب 80 جنيه حضرتك. لا، صعب أوي، اسعاره غاليه قوي قوي، بس الحاجه بتاعته حلوه قوي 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 يعني. بصراحه ما جبتش، بس كل اللي جرب من عنده بيقول لي لا، مختلف خالص يعني عن اي حد. هنا كنا رايحين على مطعم راستو. طبعا الوجبه اللي هي ربع فرخه ورز وتوميه، توميه حاره وتوميه مش عارف ايه وحلوه قوي، وبشويه بطاطس كده حلوين. الاكل عنده حلو جدا بصراحه. بصراحه يعني انتوا هتشوفوا شكل الوجبه. انا بجيب منها كتير، بس من الفرع التاني اللي هو مغير اسمه ده، اسمه تشيكنو. نفس الوجبة بالظبط بتتقدم. لا بس ده، لا هو الأصل بصراحة بجد يعني. رغم ان انا ما بيعجبنيش، يعني بتيجي تطلبي اوردر يقولك لا، يعني مثلا انت عايزة 3 صدور، لا يقولك هو 2 وراك وواحد صدور. حضرتك هتأكلني على مزاجك؟ ما انت مسعر كل حاجة وده اغلى من ده. طب ما انا اكل زي ما انا عايزة بقى، ما دام هدفع. مش فاهمة ايه الموضوع ده. هنا بقى كنت بصور لكم الشوارع. بصوا بقى الشباب بتوع البرفانات دي، يعني احنا لمينا شويه قد كده انا وياسمين. المحلات حلوه قوي. كان نفسي اقعد الف كتير واشوف كده ايه ده واتفرج. ولو حاجه عجبتني اجيب حاجه راس السنه مغرقه الدنيا. بابا نويل بقى وشربات بابا نويل وطاقيات بابا نويل. مروقينه على الاخر بابا نويل السنه دي. والانوار واللمض والشخاليل، والله شخاليل. على فكره الحاجات هناك حلوه قوي والاسعار كويسه. انا اللي لفت نظري جاكيت البامب ده شبابي ب 350. فمستوى الاسعار هناك حلو. ياسمين بنتي كنا لسه بندور على المطعم، بقولها امشي ورايا مالكيش دعوه، انا عارفه انا بعمل ايه. انا عارفه انا بعمل ايه، وانا ماشيه على الله والله. الشوارع شكلها اختلف، والمحلات شكلها اختلف. وزحمه، زحمه في عز التلج ده، زحمه زحمه زحمه. ده مكان بقى اللي هو بتاع الكافيهات وكده. الزحمه دي كلها الشباب اللي بتقعد الناس، يعني مش دول جايين يقعدوا، لا كل دول بيقعدوا الناس. كل ده عشان نتوجه على ده بيقول لي تعالى اتفضل، قلت له لا. قال لي احسن. عفوا. ودخلت بقى ايه، قلت له اهو مطعم رستو اهو. انا طبعا كنت خايفه لا اكون تايه.
وهي يا ماما انا جعانه، يا ماما انا جعانه، يا ماما انا جعانه. قلت لها طب يلا بينا. وهي عايزه تاكل روستو بالذات يعني. فرحنا وهتشوفوا بقى دلوقتي واحنا بنطلب. بجد ايه ده ايه ده يعني. زحمه قوي قوي. بس ده كده يعتبر رايق يعني. كنت باجي انا واختي كان بيبقى فوق بعضه فوق بعضه. طبعا احنا خدنا كل الاكل تيك اواي اساسا ان احنا هنقعد في الكافيه. وهنقعد دلوقتي هتشوفوا وناكل فيه، لان مش حابه اقعد كده، حاسه ان انا قاعده في الشارع بصراحه. وفي مكان فوق وفي صاله فوق وفي فرع تاني اسمه روستو اهل اكتوبر. ما حبيتش بصراحه اروحه. بحس ده الاصل، بحس المحل ده الاصل لانه اول محل فتح الوجبات دي، واول محل فتح في اكتوبر والحصري وكده. بصراحه رهيب رهيب يعني. لسه واكله قريب من تشيكنو، لا مختلف. وكلت من مكان تاني برضو مختلف. هنا الريسيت بتاع الاكل. وكنا خدنا دور وقعدنا بقى نستنى. كنت خايفه قوي لحسن يطول، بس بصراحه مطولش. هو قال لي 10 دقايق وفعلا هي 10 دقايق. بس الدنيا رايقه كتير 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 عن الصيف. يعني في الصيف والله ما حد يعرف يمشي في الاماكن دي. قعدت بقى انا واينا بنتي نستنى. وبصراحه لا الحمد لله رب العالمين ان احنا خدنا الوجبات بسرعه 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 ومشينا. انا كنت حاسه ان انا متاخر. انا كنت بدات اتضايق شويه. قلت احنا شكلنا هنطول، شكلنا كده هنطول. بس اللهم لك الحمد ما طولناش يعني. كنت بدات ازهق والله. ما بحبش الكراسي البلاستيك دي اصلا ابدا. بحسها مش امان. قلت اعمل اي حاجه كده وانا قاعده بدل الملل ده. هنا خلاص الحمد لله خدنا الاكل ورايحين نقعد بقى على الكافيه. والاسعار بصراحه غاليه قوي في المكان هنا يعني. الاسعار غاليه. احنا ما قعدناش كتير خالص لان ياسمين لقيتها مره واحده لا يا ماما انا عايزه اروح، عايزه اكل في البيت. وبعدين هي اللي قايله لي وهي اللي صممت. غلب غلب اللي عندهم عيال دول. الله يعينهم ويعيني معاهم والله. الله يعينهم ويعيني معاهم. هي اللي خلتني اروح وهي اللي خلتني. ما احنا كنا مروحين على طول. لا انا عايزه اكل من هنا، لا انا عايزه اكل اقعد في مكان يا ماما. انا ما بخرجش يا ماما، عندي امتحانات يا ماما، مش عارف ايه يا ماما. رغي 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 رغي. بس فضلت بقى اصور لكم. وبصوا المكان هو حلو بصراحه ومسلي جدا بقى. يعني اكتر حاجه بايخه فيه الحمد لله ربنا يعني نجدنا المره دي ما حصلتش. البياعين يعني اللي بييجوا يقفوا عند الترابيزات مش عارف كتير كتير كتير. مش مشكله في البياعين، كل الناس دي محترمه وعلى راسنا من فوق. بس كتير. انت قاعد تتكلم معاهم هم بس. انت مش جاي تقعد مع نفسك ولا مع اصحابك ولا مع اهلك، انت جاي تقعد معاهم. فالحمد لله رب العالمين تقريبا الكافيه دوت مانعين ان حد يجي عنده يعني. مش عارف. بس مفيش ولا بايع ولا بياع ولا بياع جه عندنا. هنا كنت بوريكم الوجبه بقى. بصوا شكلها يفتح النفس ازاي. والتوميه الحاره بقى رهيبه يعني. مش حاره خالص يعني. حسيتش باي شطه. والبطاطس. انا بقى اللي فتحت الاكل بتاعي وكلت. قالت لي لا انا مش هاكل، انا هاكل في البيت. انا فتحت الاكل بتاعي ورحت كلت معلقتين كده. هي اصلا تشبع جدا. وبعدين بقى يعني هتشوفوا في الاخر الدنيا فيها ايه. اوريكم اللي حصل. هنا كنا خلاص قمنا من على الكافيه وحسبنا، حتى ما كملناش المشروب يعني. يعني خدت المشروب في ايدي واحنا ماشيه. وطلبنا الاوبر. كنا رايحين كده على الاوبر. حصلت حاجه غريبه جدا. يعني انا لقيت طلبت الاوبر والاوبر جه ولقيت حد بيتصل عليا. حضرتك واقفه فين يا فندم؟ قلت له الاوبر جه وانا مشيت. انا مشيت. انا عايزه اقول له انت مين. ما كانش في دماغي اتكلم بصراحه. كنت تعبانه فسكت. حتى ما سالتش الاوبر اللي انا راكبه معاه. قلت له لا شوف عندك الفلوس قد ايه علشان انا في عندي لخبطه في الابليكيشن. بس هنا بقى كنت برضو انا بحب اتفرج وكان نفسي اسال اسعار ايه وده بكام. وياسمين كانت شبطانه في شراب بابا نويل. كان الاوبر جه خلاص. قلت لها احنا هنيجي تاني هنيجي تاني ان شاء الله يوم الخميس هنروح تاني. ففي الاجازه يعني ربنا ييسر كده وما يكونش في عندهم دروس خميس وجمعه.
و المكان جميل قوي. ده جامع الحصري. بصوا الشنط حلوة، عجبني قوي هاف بوت في المكان ده. مش عارفة شفته فين، بس هروح وهدور وهجيبه المرة الجاية. بس مش هنبقى شايلين شنط بقى، لان كان معانا هدومنا وياسمين واخدة اللابتوب معاها وقصة قصة. وانا مبحبش اشيل حاجة وانا ماشية بصراحة. هو البيج ده اول واحد ده عجبني قوي. يعني لون النسكافيه كده جميل قوي. فقلت المرة الجاية بإذن الله هشوفه بكام وأسعاره ايه وفي مقاسي ولا لأ وكده. وبإذن الله إن شاء الله يا ربنا ييسر وهجيبه. ده جامع الحصري عجبني قوي قوي قوي. أول ما جامع الحصري ده يا شباب ويا بنات ويا ستات، أول ما اتعمل كان عمرو خالد كان بيعمل فيه الخطبة. كان بيخطب فيه كل جمعة. كان مفيش حد، مع إن الخطبة كانت فاضية الوقت ده، كان مفيش حد يعرف يدخل السابع أو الحصري. محدش من كتر العربيات والزحمة. كل جمعة كان رهيب رهيب طبعا. غير رمضان بقى، غير رمضان على طول زحمة زحمة. ده أول حاجة زحمة الحصري. جامع الحصري بصراحة. وخطبة عمرو خالد قبل ما يتشهر ويطلع في التلفزيون والكلام ده، الكلام ده من سنين السنين. كان ابني هيثم عنده بتاع سنة سنتين كده يعني. احنا خلاص بقى كنا توكلنا على الله واتحركنا بالأوبر. أنا قاعدة قدام علشان ياسمين قاعدة ورا بالشنط، فعشان ما نضايقش بعض قعدت قدام. وده العادي على طول يعني، لما يبقى فيه شنط انا بقعد قدام. لو ما فيش حد معايا من الولاد انا بقعد قدام، لما معايا حد من الولاد هو بيقعد قدام عشان نوسع ورا، لان دايما بيبقى معانا شنط. والحمد لله رب العالمين بقى كنا مروحين وكنا قربنا نوصل اهو. والمهم يعني ما تنسوش اللايك بقى والاشتراك وشجعوني ان انا انزل فيديوهات. انا مش عايزه يعني، انا حباكم ويا رب يعني تكونوا حبيتوني. قولوا لي رايكم في الاوتفيت. الصوره اللي ظهرت دي بدون مناسبه. انا روحت البيت وفتحت الاكل تاني واكل تاني. وباي باي.